في الفيديو السابق وريت لكم طريقة ديال طلب شهادة الملكية غير من الهاتف ديالكم ولا من الحاسوب دون الذهاب إلى الوكالات العمومية ولا المكتبة. المهم الطريقة راه سهلة مهلة، راه فيديو دخلوا راه في القناة. دابا غادي نوري لكم ولا نشرح لكم طريقة سهلة كيفاش تقدروا ديروا تتبع طلب شهادة الملكية ديالكم وتشوفوا واش الوثيقة واجدة ولا مازال قيد المعالجة، وكذلك طريقة استخراجها إلكترونيا خطوة بخطوة بلا تعقيد. تابعوا معايا الشرح حتى الاخر باش تستافدوا. غادي نخلي لكم الموقع في اول تعليق ولا في صندوق الوصف، كتدخلوا ليه كتلقاو تما الرابط المباشر. حتى في الموقع تلقاو تما المعلومات كلها اللي كتخص هذا الموقع ديال المحافظة. المهم ملي كتضغطوا على الرابط غيديكم لهاد الصفحة الرئيسية، كتجي كتختار هنا كاين الطلب، هنا كاين التتبع. حنا غادي نديرو دابا التتبع، نضغطوا عليه غيديك لهاد الصفحة. دابا هذيك ال référence اللي صيفطتو له في message ها هو، نديرو له coller هنا. من بعد كتجي كتعاود هاد الكود اللي هنا تكتبو هنا كما هو. من بعد كديرو rechercher، ها هي demande 18/5/2026 اليوم، راه عاد en attente، درتو مع الصباح بكري ولكن باقي عاد ما صيفطوه. كل واحد وكيفاش على حسب شحال المدة اللي كتعطلوا عليه. كاين اللي في نص ساعة كيردوا عليه، في نص ساعة كيصيفطوها له، ساعة جوج سوايع النهار بحال هذا راه داز النهار كامل، يعني بحال يعني حتى الغدا ان شاء الله. يعني طريقه سهلة ومهله كديرها من التليفون ديالك ولا من الحاسوب ديالك. اللي بغى يعرف الطريقة ديال طلب شهادة الملكية راه كاين في القناة ديالنا، ولا غادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو في صندوق الوصف، وتلقاو تما حتى الرابط المباشر لهذا الموقع. وشكرا الخوت على المشاهدة، ما تنساوش شي تعليق زوين وتهلاو.